كوكو بنات، اهلا بكم من جديد في القناه ديالي شام اورينتال 1. اليوم بغيت نديركم اليوم غادي نديرو فيديو ان توتو ماكياج مي افيك لي ديتاي. bien sûr c'est pas des vidéos rapides pour faire plaisir à une de mes abonnés اللي قالت بان les vidéos rapides ما كتستافدش منهم بزاف. oui c'est vrai, c'est question de temps, c'est question de droit aussi, mais il me dire des vidéos plus longues que 15 minutes, mais quand même je vais essayer de faire, même si c'est deux vidéos, une pour le maquillage et une pour les cheveux. ok, là جبكم اللوك نمشيو ونديروا لي زيتاب انصامبل. الوغ نبداو اليوم. اول حاجه غادي نبداو بها بطبيعه الحال كيف ما كتعرفوا دائما اون باز بوبيير هي باش كتشد ليا لو ماكياج ديالي، باش حتى لي كولور كيبانوا كيزيدوا يخرجوا اكثر ملي كندير اون باز بوبيير. فوالا كنديرها في توت لا بوبيير ديالي وحتى لتحت في اللي غتسيل. علاش؟ لان ملي كندير ان كرايون نوار سوا في لا ميكوز سوا في لي كونتور تيبقى في بلاصتو، فوالا ما كيتحركش نهار كامل. باز مارونت هكا فوق لا باز ديالي بوبيير بانسو دي بوال سانتيتيك. علاش؟ لان لا باز هي لا باز كريم، دونك خاصها دي بوال بحال هكا سانتيتيك. فوالا ونمشيو ندير لا باز ديالي في لا بوبيير ديالي. فوالا كوم سا. ماستر دراما ديال مايبيلين. بما انه سان كرايون غرا فهو كيتدمج فاسيلمون. حتى انني الا دخلت بلو كرايون نوار داخل في لو كوان انترن فالعين كت سورتو بالنسبه للبنات اللي عندهم عينيهم اللي هما صغارين ماشي كبارين، فالعين كتزيد تضيق كيبان لو ريغار سومبر. نابورت كيل بانسو وغادي ندير به لكلان لو كوان انترن ديالي. بغيت un maquillage un petit peu expliqué, alors pourquoi pas. فوالا العين ديالي ها هي دوات كيف ما كتشوفوا. فوالا الوغ تنكمل تنحط هاد لو بلو ديالي كيف ما كتشوفوا. هذاك لو بلون غادي نغلفو بون جولي كولور بحال هكا ان بلو. ديالي اللي هو في لو طون مارون شويه غادي الحموريه. فوالا وكندمج لي بور، يعني كندمج هذاك لو بلو من الفوق. لو بانسو الاول اللي درت به ليكلا ديال لو كوان انترن وندير به بطبيعه الحال ليكلا اللي كتكون تحت الحاجب، ويا با ميو كو ان بلون ايريزي بطبيعه الحال. un autre pinceau estompeur اللي هو بحال هذا اللي كنشوف لي بوال ديالو اسي فيرم شويه هما قاصحين على الاخر اللي عندي لو بلون بطبيعه الحال ديال اوليف. هذا ديال زويفا سي اون مارك المون. ناخذ اون اوتر كولور اللي هي النوار بطبيعه الحال. ان ماكياج اورينتال، ان ماكياج شارجي كوم سا ضروري خاص لي كوان اكسترن يكونوا بلو فونسي باش يعطيونا ديك لا فورم ديال العين. كنحاول ندمج لي بور باش الماكياج ديالي يبان نقي. بعض المرات كيعجبني نخدم لو جيل كريم ايلاينر كريمي بحال هذا ديال ايسونس، سينون جيل فلويد بحال هكا سائل. طبيعة الحال القاعدة في الايلاينر هو انه يكون ايبي من الوسط، وهو انك كتبداي من الوسط وكتمشي لو كوان اكسترن كوم سا
وعاد كتبقاي تدخلي في لو كوان انترن. علاش؟ باش يكون بلو فان، باش يكون رقيق بزاف من الداخل. واليوم غادي نخلي لو تري ديالي باين. بطبيعه الحال نحاول لو تري اللي عندي من التحت من الفوق باردون نلاقيه ونجمعو مع لو تري اللي غيكون عندي من التحت. وبطبيعه الحال ما ننساش لا ميكوز. فوالا العين ديالي ها هي بنت ما فيها بس في الاخير. تنعاود تنولي نرجع نحط دوك لي كولور ديالي اللي كنت ديجا حطيت. كنغوكوربي لي سيل ديالي كوم سا كيما كتشوفوا البنات، وفعلا كيعطي نتيجه واضحه ومزيانه مزيان. الماسكارا ديالي جديده واللي من بعد غادي ندير ريفيو على لي برودوي ايسونس واللي هي ايسونس ماكسيموم ديفينيسيون كتبين لك لي سيل اكسترا. البنات بطبيعه الحال ماشي اي واحد يمكن له يدير الكونتورينغ ديال لو فيزاج. سافو دير يعني بحال اللي كان باش نزيد نفسر لكم مزيان كيحفر لي جو ديالو. ماشي اي واحد، لان بعض المرات كتلقاي لي جو عاديين دونك سي با لا بين عاد نزيدو نحفروهم. مع ذلك انا غادي ندير كونتورينغ. لي بوميت انا غادي ندير une de mes fards à paupières ديال la marcatrice في لو طون اورانج un petit peu تنشوفي انه كيمشي باش نبقى في لو طون بلو مارون. دونك هو c'est un fard à paupières mais انا je le trouve très joli pour les pommettes comme ça pour un fard à joues quoi. كونتورينغ ديال سيفورا وكتشوفوني كندير بالنسبه للوني ديالي لوني ديالي سي فري ماشي كبير صغير. دونك هي جيست باش نوريكم المساله كوم كوا اللي عنده لوني ديالو كبير، اللي كيشوف بان لوني ديالو شويه كبير ولا هذا بيحاول ما امكن يلعب شويه على هاد لا كولور هادي اللي هي فونسي اللي كتصغر ليا لوني ديالي كوم سا. فوالا الا كان هنايا كتشوفي بانه طويل من تحت بيان سور juste pour donner un peu d'éclat ou là le côté glué pour le visage. عندي هنايا un pinceau بلا poudre ديالو highlight pour le visage. donc تنعاود تنرجع على لي بوميد كوم سا juste شويش وبطبيعه الحال لوني باش كيعطيني ديك يعني كيبان لي من هنايا لوني ديالي هو مزيان وواقف وصغير بطبيعه الحال. مابغاش ندير شي حاجه اللي هي فونسي بما ان لي يو سون اسي شارجي. دونك جوست لي كونتور دي ليفر كوم سا. بطبيعه الحال البنات ما كاينش ان كونتور بور لي ليفر اللي تيبقى باين سي سور. جوست كنحدد لي ليفر ديالي بطبيعه الحال. بغيت نكبرهم كنزيد نكبرهم، لا بغيت نصغرهم دونك تندوز البانسو ديالي اللي كنت درت به لا بودغ لو فيزاج كندوزو على لي ليفر ديالي باش كنغطي لي تري الاصليين ديال لي ليفر ديالي. يعني كنعاود ندير انا رسم اخر لي ليفر ديالي. خد عندي هنايا ان فوليوم ليب غلوس اللي هو من لاكورا بوتي الماني. donc c'est un joli pêche جولي كولور بيش وكنديرها لي ليفر ديالي وكندمج دوك لي كونتور هانتوما غادي تشوفوا. Et voilà, c'est ça mon maquillage, انا ساليتو avec les détails expliqués et tout. نتمنى ان هذا المكياج هذا يعجبكم. بيسو بنات.